السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، طلبة وطالبات الصف السادس الابتدائي جريد 6. السادة أولياء الأمور، أهلا وسهلا بكم جميعا. النهاردة عامل مراجعة على يونت 1 الترم الأول فيرست ترم. في المراجعة دي هحل ليك أهم 20 سؤال تشوز على يونت 1 بعنوان The Ratio. الأسئلة دي جايبها من امتحانات سابقة في مادة الماث، وبإذن الله تعالى تستفيد من درس النهاردة. لو انت اول مرة بتشاهدني، معاك مستر ايمن. ارجو منك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل عشان يوصلك كل جديد من شرح ومراجعات. ويلا بينا نبدأ درس النهاردة. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى أعزائي المشاهدين. أول نوع أسئلة عندنا choose the correct answer. Number 1. The first term in the ratio 3/5 is. طبعا احنا عارفين إن أي ريشيو بيبقى ليها first term و second term. لو هي مكتوبة على صورة A/B، مكتوبة على صورة fraction، بيبقى الفيرست تيرم اللي هو هنا numerator اللي هو هنا 3، والسكند تيرم لو طلبوا اللي هو هنا 5، بس هو طالب الفيرست تيرم 3 فهختار 3. Number 2. The ratio between the two numbers 6 to 9 is. جايب ratio between two numbers وعاوزها in simplest form. فطالما two numbers أحطهم على calculator، أقول 6 divided by 9 لأن علامة الريشيو علامة divided، وأدوس equal هتطلع الإجابة 2/3 اللي هو 2 to 3. أختار 2 to 3. Number 3. The ratio between the two numbers 1.6 to 1.8 equals. طالما ratio between two numbers حطها على calculator واعمل divided. 1.6 divided by 1.8 equals 8/9، يبقى اختار 8 to 9. Number 4. 5 pounds to 350 piasters. هنا ratio between two quantities. التو quantities دول لازم اخليهم same units similar units. pound يعني جنيه وبياسترز يعني قرش، فانا هنا عاوز احول من pound لبياسترز اللي هي من يونت كبيرة ليونت صغيرة. هعمل times 100 لأن 1 باوند equal 100 بياسترز. همسك 5 أعمل لها times 100 هيبقوا 500 بياسترز، فبقت الريشيو between 500 بياسترز to 350 بياسترز. هشيل بياستر مع بياستر، خلاص بقوا similar units، وأحط على calculator 500 divided by 350. الإجابة هتطلع 10/7، فهختار 10 to 7. Number 5. 2/3 2 3 and 1/3. هنا fraction وهنا mixed number وعاوز ratio ما بينهم. طالما ratio between two numbers حطهم على calculator، اكتب 2/3 divided by 3 and third ودوس equal. الإجابة هتطلع 1/5 اللي هي 1 to 5، فاختار 1 to 5. Number 6. The ratio between the side length of a square and its perimeter. عاوز ريشيو ما بين سايد جوه سكوير والبريمتر بتاع السكوير ده. طالما قال سايد هو 1 سايد، وبريمتر اوف سكوير بريمتر بيتحسب بفور سايدز، يعني الإجابة 1 to 4. Number 7. The ratio between the side length of an equilateral triangle and its perimeter. equilateral triangle بيبقى 3 sides بتوعه are equal in length. عموما هو عاوز ريشيو ما بين one side of an equilateral triangle اللي هو one side and its perimeter، والبريمتر بتاع equilateral triangle بتحسب ب 3 sides، يعني عاوز ratio between 1 to 3. 1 to 3. Number 8. If A to B equals 2 to 3 and B to C equals 3 to 5 then A to C. هنا جايب لي ratio between ال A and B وريشيو ما بين B and C، وعاوز ratio ما بين A and C. بكتب كده A to B to C، وامسك اول ريشيو اللي هي 2 to 3 اللي ما بين ال A وال B، اكتب تحت A اكتب 2 واكتب تحت B 3، وامسك الريشيو الثانيه اللي هي between B and C اللي هي 3 to 5،
تحت البي اكتب 3 وتحت السي اكتب 5 واجمع التو ريشيوز مع بعض. في النص هنا 3 by 3 equals 9 وهنا 2 times 3 equals 6 وهنا 3 times 5 equals 15 يبقى 6 to 9 to 15. هو عاوز ريشيو ما بين A and C. ال A هنا تحتها 6 وال C هنا تحتها 15. 6 to 15 عاوزها simplest form. اعمل 6 divided by 15 الإجابة هتطلع 2 over 5 اللي هي 2 to 5 يبقى اختار 2 to 5. Number 9. If A to B equals 2 to 3 and B to C equals 6 to 7 then A to C equals. نفس اللي عملته في الاكسرسايز اللي فات هعمل هنا برضو اكتب A to B to C. اول ريشيو اللي هي A to B equals 2 to 3 تحت ال A هكتب 2 تحت ال B هكتب 3. الريشيو التانية اللي هي B to C equals 6 to 7 تحت ال B هكتب 6 وتحت ال C هكتب 7 وابتدي اجمع التو ريشيوز دول اخليهم ريشيو واحدة. هاجي هنا هعمل 3 times 6 equals 18 2 times 6 equals 12 3 times 7 equals 21. هو عاوز ريشيو between A and C. A to C تحت ال A هنا 12 وتحت ال C هنا 21 يبقى ريشيو 12 to 21. احطها على الكالكوليتر علشان تبقى simplest form. هكتب 12 divided by 21 الإجابة هتكون 4 over 7. 4 over 7 اللي هي 4 to 7 اختار 4 to 7. Number 10. In the opposite figure ABCD is a square then the ratio between AB to AD equals. AB هنا و AD هنا 2 sides وال4 sides أصلا في السكوير are equal in length فتبقى الريشيو between السايد اللي هو AB والسايد اللي هو AD equals 1 to 1. ليه؟ لأن ال 2 sides دول أو ال 4 sides عموما بيبقوا equal in length ده في أي سكوير فالإجابة 1 to 1. Number 11. 3000 grams to 8 kilograms. هنا ratio between two quantities. لازم اليونتس هنا تكون similar same units. اليونت الكبيرة هنا كيلوغرام هي دي اللي هحولها خليها جرامز. هعمل لها times 1000 علشان احول من كيلوغرام لجرام بعمل times 1000. 8 times 1000 equals 8000 فهتكون 8000 grams وبالتالي الريشيو هتكون 3000 grams to 8000 grams. هشيل جرام مع جرام هعمل 3000 divided by 8000 الإجابة هتطلع 3 over 8 اللي هي 3 to 8 هختار 3 to 8. Number 12. The ratio between 12 كيراتس and 1.5 فدان. عاوز ريشيو ما بين 12 كيراتس و 1.25 فدان. هنا اليونت الكبيرة اللي هي فدان هحولها اخليها كيرات. علشان احول من فدان لكيرات بعمل times 24. ليه؟ لان 1 فدان equals 24 كيراتس فهعمل كده 1.25 times 24 equals 30 فهيكونوا 30 كيراتس فهكتب ratio 12 كيراتس to 30 كيراتس. هشيل كيرات مع كيرات واحط على الكالكوليتر 12 divided 30 الإجابة هتكون 2 to 5 اختار 2 to 5. Number 13. A car covers 240 kilometers in 3 hours then the car speed is kilometer per hour. هنا عاوز سرعة العربية speed هنا معناها rate والريت هو عبارة عن ratio between different quantities. علشان أجيب speed أو أجيب rate بعمل divided. 240 divided by 3 equals 80 kilometer per hour اختار 80. Number 14. 1 over 8 day to 6 hours to half day. هنا ratio among 3 quantities لازم اخليهم similar units. اليونتس بتاعتهم زي بعض. هنا اليونت الكبيرة day هحولها لأور. عشان احول من day لأور بعمل times 24 لأن 1 day equals 24 hours. 1 over 8 day times 24 equals 3 hours وهكتب 6 hours زي ما هما. half day times 24 equals 12 hours يبقى الريشيو 3 hours to 6 hours to 12 hours. هشيل hour مع hour مع hour هيفضل 3 to 6 to 12
وال3 numbers دول divisible by 3 موجودين في table 3 أقدر أعمل لهم divided by 3. 3 divided by 3 equals 1. 6 divided by 3 equals 2. 12 divided by 3 equals 4. هنا الريشيو هتكون 1 to 2 to 4. هختار 1 to 2 to 4. Number 15. The consequent of the ratio 3 to 5 is. أنا عارف إن أي ريشيو ليها first term و second term. الفيرست term اسمه antecedent والsecond term اسمه consequent. فلما يسألني يقول the consequent of the ratio 3 to 4 يبقى قصده على second term اللي هو هنا 5. فاختار 5. Number 16. The ratio between 18 months to 2 years is. هنا عاوز ratio between 18 months and 2 years. هنا اليونت الكبيرة year فهحول من year ل month. علشان تحول من year ل month بتعمل times 12 لأن هنا السنة 1 year equals 12 month 12 شهر. 2 years times 12 equals 24 month فهتكون الريشيو 18 month to 24 month. شيل month مع month واعمل 18 divided by 24. الإجابة هتطلع 3 over 4. 3 over 4 اللي هي 3 to 4 فهختار 3 to 4. Number 17. جايب 2 fractions وعاوز الريشيو ما بينهم. هعمل لهم الاتنين divided. 5 over 2 divided by 2 over 7 وادوس equal. الإجابة هتطلع 35 over 4 اللي هي 35 to 4 فاختار 35 to 4. Exercise number 18. A car consumes 20 liters of petrol to cover a distance to 150 kilometers. Then the rate of consumption of this car is. هنا بيقول عربية بتستهلك consumes يعني بتستهلك 20 liters of petrol من البنزين to cover علشان تمشي distance مسافة to 150 كيلومتر. هو هنا عاوز الريت بتاع الكونسبشن بتاع الاستهلاك. طالما قال ريت يبقى هعمل divided. هقول 20 divided by 250 equals 2 over 25 وادوس اس دي علشان اخليها ديسيمال هتطلع 0.08 لتر per kilometer. Number 19. If the ratio among measurements of the angles of a triangle is 2 to 3 to 4 then the measure of the smallest angle is. هنا جايب ratio among measurements of angles of triangle. احنا عارفين ان اي triangle ليه 3 angles فانا هعمل كده items first angle second angle third angle وsum والريشيو هيكون 2 to 3 to 4 والsum بتاع الريشيوز دهيت equals 9. تحت ال 9 انا عارف ان sum of measures of the interior angles of any triangle equals 180 degrees فهكتب تحت السم هنا 180 degrees وهو هنا عاوز الميجر بتاع السمولست انجل اللي هي هنا هتكون تحت ال 2. احط هنا question mark واعمل cross multiplication. الاجابه هتكون measure of the smallest angle equals 2 times 180 divided by 9 equals 40 degrees. اختار 40 degrees. Number 20. The ratio between the number of boys and the number of girls in a certain school is 6 to 5. If the number of boys is 180, then the number of girls equals. هنا مديني الريشيو ما بين boys and girls 6 to 5 ومديني عدد البويز 180. عاوز number of girls. هعمل نفس التيبل اللي عملته في المسألة اللي فاتت items ratio real number. items هنا عندنا boys to girls وعندي ratio 6 to 5. هحط هنا 180 تحت number of boys وهو عاوز number of girls. هعمل cross multiplication علشان اجيب number of girls. number of girls equals 5 times 180 over 6 equals 150 girls. هختار 150. بكده أعزائي الطلبة والطالبات وصلنا لنهاية درس النهاردة. أرجو أن يكون الفيديو عجبكم. لو أنت أول مرة بتشاهدني معاك مستر أيمن أرجو منك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل علشان يوصلك كل جديد والإعجاب بالفيديو. شكرا لكم جميعا وبالتوفيق لكم يا رب.